أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش مكية. سورة قريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. عين निकालो और आंख को मोटा करो. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع. الذي أطعمهم من جوع. من جوع وآمنهم من خوف. من جوع وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف. मिन पे गुन्ना नहीं करेंगे, इजहार होगा. वआमनहुम मिन खौफ. وآمنهم من خوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم